السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان المتابعين، الأخوات المتابعات، أسعد الله يومكم بكل خير. تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم، أينما تواجدتم داخل وخارج أرض الوطن، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. إلا كنتي أول مرة كتشوف كيفاش كيصايبوا هاد الناس l'éponge بحالي، كتبوا لي في التعليق بصراحة. شوفوا معايا كيخويو هاد المادة هادي اللي دايرة بحال المرجان ولا ما بحال الزفت، وكتخمر وكتطلع بحال الكيكه ولا ما عرفت بحال الخبز. شوفوا كيفاش كتخمر وكتطلع بوحده بحال الكيكه ولا ما عرفت بحال الخبز، يعني كتطلع بوحده. من بعد تيحيدوا لي داك الحصور، تيحيدوا لي داك الباب اللي دايرين ليها، وتيخرجوها وتيحيدوا لي داكشي اللي مفرشين ليه من التحت، وكيبان لك l'éponge يعني لوحده. ها هما كيجروه، شوف الطريقة باش كيحطوه، شفتوه؟ ها هو دابا باين، شوفوا كيفاش كيعطي. ثم كيحاولوا انه يفصلوا منه داك الكاغط، كيحيدوا داك الكاغط اللي من الفوق، ومن بعد كيديوه للماكينه. الماكينة هي اللي كتقطعو بحال كتقطع الكيكه، تفاهمنا؟ كما قلت لكم كتقطعو بحال الا كتقطع الكيكه، بحال كتقطع الكيكه. شوفوا معايا الاخوان كيفاش كتقطعوا هاد الماكينة هادي، معايا كيفاش كتقطعوا طروف صغيورين. من طبيعة الحال الا بغاو يصاوبوا من داك l'éponge الصغير راه كيقطعوه طروفه صغيورين، بغاو يصايبوا l'éponge الكبير راه كيقطعوه طروفه كبار، على حساب الحجم اللي بغاو باستعمال هاد الماكينة هادي. نتوما كتشوفوا الاخوان الطريقة. من طبيعة الحال ما تبخلوش علينا بالتعليقات وقولوا لنا بصراحة واش عمرك شفتي الطريقة باش كيصايبوا l'éponge. ها نتوما شفتوا كيدور فوق هاد اللعيبة هادي، وكيرجع للماكينه كتقطع منه طريف، كيدور كتقطع منه طريف، وكيعطينا الطروفه. شوف كل طرف مقطع بوحدو، شفتوه؟ ها نتوما شفتوا كل طرف قطعوه بوحدو. صراحة شابو لهاد الناس، انا اول مرة كنشوف الطريقة باش كيصايبوا هاد l'éponge هذا، ما نكذبش عليكم الصراحة راحة، اول مرة كنشوف هاد الطريقة باش كيصايبوا هاد l'éponge هذا. تحياتنا لكم. الا كنتي حتى انت اولا انت اول مرة كتشوف الطريقة باش كيصاوبوا هاد l'éponge هذا والطريقة باش كيقطعوه، كتبوا لنا في التعليقات، وما تبخلوش علينا بال partage فضلا وليس امرا. شوفوا الطريقة باش كيقطعوا داك الطرف الصغيورين، الطريقة اللي هي هائلة باستعمال الماكينة. كما قلت لكم اخواني اخواتي، شكرا جزيلا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله تعالى. تحياتي.